إنك لعلى خلق عظيم وليت عن كل ما لم يرده الآل وكان لي وكفاني صر من جهدوا إلى الذي اختارني عبدا له أبدا سا خدمة للذي يأتي به الملد نبيه المصطفى من كان منفردا وعن مضاياه كلا الفرد والعدد نبي مجتبى صلى عليه بلا عد وسلم عبد فاز من عبدوا كفاه بر وباس فيهما عهدا للهب والختم سيف وذي زبد له الوسيلة يوم العصر من ملك اختاره فوق من صلوا ومن حمدوا عليه أزكى صلاة بالسلام معا في الآل وسهبه من فرد هو الصمد للمصطفى عند رب العرش مكرمه من العلا والمنى ما لا تنال يد إن التزمت له مدى رجوت به رداء إلهي وياتيني بي زيد حبوت كون إلهي لي بي أبدا وكونه لي نهم الخلوة السند للمصطفى خلق فاخر الأنام به درى بذلك من طاعوا ومن عندوا خاد البرايا لمولاهم وسهلهم ما كان صعبا بتيسير وقد رصدوا عم البرايا بإكرام ومرحمة وسهب في البر والإحسان قد حسدوا ظلمت نفسي وللغفار تبت بلا سك وقلبي للتواب والجسد يا رب سل بتسليم على وزري محمد واترد لي كل من حسدوا ملني اليوم بالمختار مطلبتي وتكفني كل ما لم ترضى يا أعد وربك الأكرم وجهت لله وجهي وهو أكرم من كل كريم وأرجو الجود والكرم رجوت منه تعالى ما أفوز به حتى أكون قضى الأكوان محترما بكونه لي أرجو اليوم كوني أصاب فوزي بهل الذي قد كان منبرما بالمصطفى رمت من مولاي هوزي ما قد رمته وعطان منه لم أرما كلي له اليوم قد أسلمت منسلغا من سلعتي واشترى ما بعت كرما إليه بالمصطفى أقبلت ساخد من وفي التهر الذي يرداه لم أرما للمصطفى المتبى الهادي علي بلا سك ديون امتداه حاده برما أخرت ربي كوني عبده أبدا وخادما لرئيس الأسفياء الكرماء كتبت ذلك عهدا هبله ثقة ولا يكون بإذن الله منصرما رجوت في خدمة الماء هنا وغدا من المكرم جودا يرد لي هرما من صلاة بتسليم له أبدا أبقي وأطلب منه الجود والكرما لئن شكرتم لأزيدنكم لرب كريم واسع خير معبود سكوري لدى داري وفي البحر والبيد إلهي حكيم نافع سوء تفضلي غني ومغن جود تابيد نفعني الأعداء ترا وساخني مرامي بلا كد وديخ وتسديد سكوري له بالقلب والجسم سرمدا والإيجاد بالتوفيق فضلا وتسديد كفاني في الدارين كون الإله لي بلطف وجود فيد خير مهدود رجائي لدى المغني رجاء محقق لو صرت عبدا وهو ربي ومولودي
تعالى كريما مغنيا خادني له بلطف وجود واسع خير معدود هباه مع هبي الوهاب هبي سوى الذي ليختار في الدارين من كل مقصود ليختار كوني عبده خادم النبي وسرعي كون الليل وهو محسودي أكون له عبدا قديما لعبدي ولإراد عداه بي خير مكمود زد الروض يا خهار والنصر خلدا ووجه لي الخيرات يا خير مصمود يا ساري كوني عبدكم قادما له بقلبي وجسمي مع مدادي بتسويدي دعاني إلى سكر وسكر لكم به من خط في منكم بلطف وتسويد نفيت الأذى عني ولي سقط مطلبي فلا بد من سكر وسكر وتجويد نويت دوام السكر بالآي خادما بخط لمن قدمته خير مولود كروبي وأسخاري وديخي كصفطا بلطف وإحكام بديع وتوليد معوت الذي قد ساءني منذ أزمن عن القلب يا فطاو يا خير معبود وما ذلك على الله بعزيز وجهت وجهي لباخ خادني الغرباء عبدا سكورا له بالسكر مغتربا مع اتفاق مع إسراك قبله بلا كد ولي كان والأغراد لي جلبا الحمد لله رب العالمين على كوني له العبد والأعداء لي غلبا ذلي له عزتي فقري له بددي ذلي له عزتي فقري له مددي وكونه لي قبئي فالأذان صلبا إني له سرمدا عبد وأقدم من بجاي ليما فاخ المنى وهبا له تعالى سكوري بالرضا أبدا وساخ لي منه ما أنسى لسي سابا كفل عن جنابي عافزا وهما كل عن الدر والمرغوب لي جذبا علي من بجذب تاويا سفري وهو الذي إن يقب لي صعب ينجذبا لو التجاهي واستكفي في أبد المكر والكبر والإعجاب والكذبا إني أخاطب من ما زال مقتدرا وخادرا وخديرا قدري عجبا أنت السكون الذي أرجو تقبله وبيت باين كرام القر والنجبا لي جد منك بما فاق المنى كرما كسبت بعد الذي عنك الكل احتجبا لك الوجود الذي قد صانوا خدم مع البقاء الذي قصد الفنا صلبا نبي بفضلك في ذا اليوم يا ملكي سعادة وتوسع واكفني صلبا بيني الحق كسفا واكفني ظلما يا من مفى زمئي والعري والسخبا على النبي صل بالتسليم بالخلفاء في سرمد ولتسخ لي السهول والرغبا زدني علوما وزد أهلي وزد ولدي مع السعادة يا من لي خدى الأربا يا رب سلني بتسليم بلا عدد عني على المصطفى يا من مل الجربا يا رب سل بتسليم بلا عدد عني على المصطفى يا من مل الجربا زدني به كل عام ما يبصرني وكل زار ويوم واقبل القربا فإنه كان للوابين غفورا فقري إلى الواسع الغفار ذي القدر يغني جنابي في الدارين عن قدري الحمد لله رب العالمين على
فقري له وحده بالآي والصورا ناديته وهو مغن واسع صمد ولم يزل بلطيف بي ومقتدر ناجيته خائلا والجود منسكب ولا أزال إلى المغني بمفتخر عبدي بكونك وغابا وكونك غفارا هبات وغفرانا بلا ضرر كف الأذى سرمدا عني وسخلي ما فأخ المنى أبدا يا خالق البصر اسرف بحفظك عني يا عفيز أزى ما خد مدى أو يفي أو هان في عسري نجيتني اليوم من سك ومن درن فسرمدا نجني من جملة الغرر لجد بكوني معصوما هنا وغدا من الأذى والعناء والمكر والخطر لجد بكوني ذا خير وعافية وطول عمري بيمن والتدم بصري احفظ جنابي في الدارين عن فتن وارزقني الخوت في عسر وفي اليسر وقيتني السرك ردي أهل وقني في سرمد درهم يا دافع الضرر وجهني الضر أرزاقا تعين على سكر وسكرا وطيب بالردى عمري وجهلي الظهر أرزاقا تعين على سكر وسكر وطيب بالردى عمري اجعل بفضلك عاداتي رداك معا واجعل عذابي ما لاقيت في سفري بكونك الغافر الغفار يا ملكي غني العنا والقدم للأمن ذا ستري يا ربي أحقق رجائي كله أبدا بحرمة المصطفى المختار من مدري نبيك المجتبى الهادي وصل به علي بلادي بالتسليم يا وزري غفور اغفر به واستر به زللي ولتكفني كل ما يدعو إلى السرر فتوهبني فتان قد أكون به مداركا كل ما قد فات في صغري وجه كسوفا بها أهوي مناي معا إلي واخرج لي عاداتي في كبري رب استجب والتدم خير الصلاة على خير الورى المصطفى صافي عن الكدر اكتب صلاة بتسليم له أبدا في الآل وسبي يا ذا الخلق والخدر الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين بلا عد بسكر وسكر يصرفان بلا لو سكوري وسكري بعد محمدتي نم الغفور الذي توبي لو خبلا عندي وسكري وسكري للذي كرما من السلاسل إزراد من كبلا مني له سرمدا سكر بلا عدد مع الصراط الذي أنساني السبلا دعوت جل أعواما وكرمني العام تكريم من تقديمه قيلا لو سكوري على تسخيري ليمن قد سلسوه وعادوني بما نخلا لو تعالى سكوري سرمدا ونفى عن النصارى وكل عن زنقلا والعفيز الذي يهمي جنابي عن أذى الورى ويقيني من وصى وخلا ربنا عفيز كريم إن أمد يدي لو يجد لي بإفس صعب الأمل بكوني المغني وغاب أطلب ما قد سئت منه علما كان وعملا بكونه الواسعا فطا يرسخني وسعا وفطعا جميع الخير قد صملا أرجو من النافع مغني عنا أبدا بي على جملة المطلوب مستملا
لو توجهت في الأعداء مستترا وإنه الرافع المعلي الذي قملا علي من بكوني عبده وله قد صرت ضيفا ويقريني بما جملا عتيت جل كلي ودوبي عد اعتصمت بذكر منه قد نزلا لو توجهت بالقرآن أقرأه ولي يخلد في آياته نزلا متى أمد بي لله جل يدي أسر بكنز فلا أبخي بي بدلا يا ربي يا من بي قد جدتني فقني بالأضى وبي جعلني من البدلاء ناجيتك اليوم ذا سكر ومعمدة فصل عني على من كمل الكملا كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف أمنه الله تبارك وتعالى من كل ما لا يودي إلى المعروف يلازم ما لا يخفى على الله تعالى قبل هذه الليلة فيما عنده حينئذ واصرف بفضلك القلوب الظلمة لخير در مسلم أو مسلما ولا تؤاخذ الذين أسلموا بما جنوا واغفر لهم ليسلموا ووجه سيطان حيث خرجا لخير ما لنا يجر هرجا وأيس السيطان حيث كان مني وصفي بكليل إسكانا ومتوجه العين والعدا بما يسوني وسعز من عدا وجعز الأعداء والأبدان لخير ما اخترته بلدانا يا ربنا بحرمة الكتاب هب لي عصمة من العباد يا ربنا بحرمة الكتاب هب لي عصمة من العتاب يا ربنا بحرمة المصفع خلد سعادتي وبهدي وانفعي يا ربنا بآيه وبالصور خذني إلى الجنان أبدع الصور يا ربنا بالمنتقى خير البصر كني بأحسن الصبايا والبصر يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته محمدا والآل وصحبه بحق الفاتحة والذكر خذني ليهب مفاتحة لك لوجهك الكريم حمدي يا غافرا لي خطئي وعمدي وسكري لك يا إلهي يا من كفاني كل جان ضاي كني بما يسر رب العالمين بذات أمين والأمين هب لي في الدارين ما يحبطني بي سواي والتصفعتني هب لي اليوم العصر رب عجبا يحبطني في انخيار مجبا لك لجنات النعيم يا عليم كليتي عبادة مع علوم عديتني بك صراط المستقيم وبسعي قد كفيتني السقيم كفيتني ذا غدب وذا ضلال وكنت لي بلا حساب بالحلال أدخلتني في قلب كل ذي فلا وكنت لي إلى الجنان بالصلاة لهب بصارة تدوم للجنان وفي الجنان ولتطيب للجنان لك التوسل بحق البسملة يا من عزمتني بحق العزبلة بسم الله الرحمن الرحيم بديع عدلي أن تصلي على سيدنا علي وكني بالعلا سعادتي هدم بلا سقاوة وليكن بالبسر والعلاوة
ملك ملني بخير صلبي وللجنان أغنني عن طلبي أعد يا بلا كمد لطيف كني بما يطيب نفسي فمن رجاك لا يخيب لطيف هب لي لطفك الجميل في كل شيء ولتدم تجميلا أنت الذي ليس عليك يخفى شيء فكني بالجلي والأخفى هب لي بقاء وسعادة تدوم بخير ممكن إنك الباقي الخديم أجب دعائي بلا غرور وكل يجعل أعظم البرور لك بلا مسارك كلية عقدي وقولي عملي والنية ربي بوجهك الكريم يسلي كليتي بلا عناء تصلي عتت عيبي بالكتاب والنبي سيد كل أقرب والنبي مد صلاة وسلاما سرمدا إلى النبي والرسول أحمدا أوصل لأفضل الورى بسببي أقاب سارات بي وهببي ناجيتك اللهم فيه مهدى كما بي عصمتني من سدا أبقيت يا رحيم كني بالكرم بجاه عبدك النبي المحترم لك بلا سكاية ولا سخط عمدي وسكري لجنانك بخط رفعت للرحمن والرحيم كلي ولا يزال ساترهيم عفز بذكر الحكيم الخالدا عني جزا والدتي والوالدا يا من فتحت لي عام واكسسي فتن مع ديخا بدا من جيسسي مني تقبلا بوجهك الكريم عاز النظام خير أجر لا يريم يا ربنا بالمنتهى سلع سبيل خير الورى بار الندى زين سبيل سل وسلم والتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآلي وسبي والترفعين زائن النظام بالردى يرتفعين سل وسلم يا إلهي على خليلك من عبد الله وآلي وسبي والتذكرين زائن النظام والتنوير فكري يا من إليه بالكتاب أنخلب سل على المعنى عبد المطلب في الليل وسبي وزد تسليما وخذ به للعلم والتعليم يا خير من كتب كل راسم في خذ الصلاة لمن هاسم وخذ له التسليم في الليل معا سابه وللمسرات معا يا خير جالب الردى وخيرنا صل على من جده عبد مناف في آله وصحبه وسلم واجعل سروره ضواما قلمي وسل بالتسليم يا ولي على بصير جد قصي والي وصحبه ذوي القرب يا من لخير جهتي تفدي القرب يا من هبا بالفوز من خير السلام سل بتسليم على فخر الكلاب والي وصحبه يا من معا توجه الأقدار نوي فما يا مؤتي النفع بلا مضر سل بتسليم على النمر واليه وصحبه والتهمدي كليتي دنيا وأخرى تهمدي يا من أران لي كل صعب سل بتسليم على النكعب والي مع سهاب أبدا يا باغيا كونه لي بدا يا من به ينخاد للمردي سل على من جده الأيوب واليه وصحبه وسلمي كما جعلت إليك سلمي
يا من به قلبت كل غالب سل بتسليم على ابن غالب والي وسبي والأمنا وصف كل يبي وأمنا يا من له سري ردا وجاري سل بتسليم على ابن فهري والي وصبي وكلي بما يسرني وعزم كلي يا خالقي ورازقي ومالكي سل بتسليم على ابن مالك والي وصبي وهب لي صلاح كل السالين خبلي يا باسطني خاد أبها ندري سل بتسليم على ابن ندري وآلي وصبي ومدلي بصارة خالدة تنقض لي يا خافرا سطر بالجنان سل على من جدو كنان وآلي وصبي وسلما وبصرا بالأولياء والعلماء بلا إجالة ولا تزلزل وليقل خيرا قرا ونزلي يا من ما عن العيوب زيما سل على المختار من خزيما وآله وصبي مع السلام يا من توجه لخير الملام يا من وقاني مسركا ومسركا سل بتسليم على ابن مدركا وآلي وصبي يا من قهر إلى العدا من اقتبى ومن سهر يا من بي تخبتني كالأكياس سل على من جد الإلياس وآلي وصبي وسلمي وعزم به كنيتي من ظلمي يا من أبى بيمن بدء وعدر سل بتسليم على فقر مدر وآله وصبي يا من جعل هذا النظام خير سعي فانجعل يا من به يطلب يمني وأزار سل بتسليم على نور النزار وآله وصحبه وبارك يا واحدا في الملك لم يصارك يا من لغيري ساق كل الدين سل على خير بني معدين وسلما عليه في ليل العزام وسبي واذكر كرما هذا النظام سل وسلما يا منان على الذي ازدان به عدنان وآلي وسبي ولبستي منفعة تسرني تنبسطي وآلي وسبي ولبستي منفعة تسرني تنبسطي وجل بأقوجك الكريم زاي النظام مدخل التكريم وارفع مرديا إليك ساكرا لو وصفي لي بك المذاكرا يا ربنا سل صلاة عني مع سلامك على ذي المن سيدنا محمد والآل وصحبه يا من خاد لي سؤالي يا من عباد بوصلي ولي تجود بكل ما يسرني نفعا بجود سل بتسليم عليه أبدا وليكن بأمن قد أبدا يا وايبا وعبد نيتيا سل بتسليم على بغيتيا سل بتسليم على سيدنا محمد قائدنا مرسلنا والي وصحبه الأبطال يا مسلما سعي بلا إبطال يا ربنا سل صلاة تدفع مفسدة على الذي يصفع مع سلام يجلب المصالح والآل وصحبه وزدني صالحا يا ربنا سل صلاة تجبر كل انكسار وفؤادي تخبر مع سلام مكسر معيراتي
دنيا وأخرى مخلدا خيراتي على الذي سيرت لي جنة عن كل ما يسوني وجنة سيدنا محمد والآل وسبي في الآل والمال يا من كفاني جانبات الخلل دنيا وأخرى عازما من عللي أوصل صلاة بسلام النام إلى النبي أكرم الأنام سيدنا محمد والآل وسبي في الآل والمال يا ربنا صل صلاة كاملة على الرسول ذي المزايا الجائلة سيدنا محمد والآل وسبي الدرر والآل يا خالدا لي ما يسرني هنا ولي تقول ما يسرني هنا وكنت لي من زائه اليوم إلى دخولي الجنة موتنا الإله وكنت لي من زائه اليوم إلى دخولي الجنة موتنا الإله وللصحابة ضممتني بلا تردد فضلا وخيري كبلا بجاهه وليقط المضدا مسسعا عن كالكني ترددا سل وسلم سرمدا على النبي سرور كل أقرب وأجنبي وآلي وسبي يا من كفى كليتي سوءا وفيدي وكفى يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أكرم يا مكرم يا صل على المختار أفضل الصلاة كما بجائي وخيتني الخلا فرقت بيني وبين المفسدين جمعت بيني وبين المنجدين وابتلي الرداء بي والصفراء بكل ما يسرني حيث أرى وابتلي الصدق بي كملتا بي مرادي خدمي قبلتا لي سبت ما يسرني وينفع عميتني عن كل ما لا ينفع بجاي عزمتني من كل ما يسوءني في أبد معمما يا ربنا صل وسلم أبدا على إمام المرسلين أحمدا وآلي وصحبه الكرام يا باقيا تقودني مرامي يا ربنا صل صلاة ترتقي مع سلام ذي دوام مرتقي على الذي فقدته وسيلة لك وقيل سيدنا محمد والآل وسبي في الآل والمال يا من قبلت سين على إمام المرسلين أحمدا وآل وسبي الكرام يا باقيا تقودني مرامي يا ربنا صل صلاة ترتقي مع سلام ذي دوام مرتقي على الذي فقدته وسيلة لك وأهوى فعله وقيل سيدنا محمد والآل وسبي في الآل والمال يا من قبلت سين مقدما مردية مذكورة معظما يا من بجاي جعلت خدمتي كخدمة السعاب والأئمة يا ربنا قلل صلاة عافية مع ثاني ولي تجر عافية مع سلام بالبلايا يسهب إلى سواي لي منايا يهب على الذي هو الوسيلة ليا إليك في الدارين نور أولياء سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال وفي المال واذكر بجاه العظيم خطي
وهب لي الرداء بخير سخطي واقبل بجاي البداية وهب لمن يقرأها ولاية يا من كفاني السرك والفضول يا من كفاني السرك والفضول والذنب والرياء والتدليل صل صلاة قد تقيني أبدا المكر حيث ما اختفى أو قد بدا مع سلام عن خنوت يخني على النبي المنتهى يا مخني وابتلي كوني عبدا مخلصا في السر والجهر خديما مخلصا وابتلي خوفا إليك جرني من قبل ذا عصمتني من درني لك سكوري سرمدا بلا كفور من إقبال انقطاب ذا أنت السكور يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي والرسول أحمدا وآلي وصحبه ذوي الهدى واجعل بي كليتي صرف غدا صل بتسليم على من الأجر عليه سلم بصوت وجهر سيدنا حبيبنا محمد والآل وصحبه وكل يحمدي كفيتني سقاوة ودعوى ولاية ونكرها والأخوى وابتلي كون الجميع الأولياء عيبتي فيك أدمت نيليا يا ربنا صل على من غنى لحبي الجزع نبي الأصنى يا ربنا صل على من هنى لحبه الجزع نبي الأصنى سيدنا محمد مع السلام وآله مع الصحابة الكرام رقيتني قبل بي جدت ليا بخرق عادات فككت حسبيا رقيتني قبل بي جدت ليا بخرق عادات فككت حبسيا من استريت مالي اخترت البيوع في استراء وضها كل مطيع قواتري أسكنت في رداك كفيتني اللعين مع عداك جعلت فطري فوق كل صومي جعلت نومي كخيام القوم كتابتي جعلت أكبر رداء لديك قد وقيتني خير رداء يا من وعدت للأمان والصفاء يا من برحمن رحيم وصفا صل صلاة تجلب العطايا بها على ماء مع العطاء خطايا وآله وصحبه ولتكفني إلى الجنان ما يجر لسفني وصل أفضل صلاة تغفر بآل قومي كل عيب تستر على وسيلتي إليك أحمدا وآلي وصحبي ومن هدى واغفر لوالدي وترحمهما لوجهك الكريم ولتكرمهما يا ربنا صل صلاة تسبق كل صلاة بسلام يسبق على الذي له العلا والسبق وبسهور استبار الحق سيدنا محمد والآل وصحبه البررة الأبطال يا من بي وعدت الاتصال وكرما وقيتني انفصالا يا ربنا صل صلاة تكمل مع سلام كل خير يصمل على الذي بي خلقت الخلق وكرما بي معوت الفسق سيدنا محمد والآل وصحبه الكملة الرجال يا من وقاني الرياء والعصد وكلكني صفيته مع الجسد يا ربنا صل صلاة تفضل كل صلاة بسلام يكمل
على الذي يسعن في يوم الخيام إليه جملة الأماجد الكرام لكي يكون سافعا في الكل لكوني فوق جميع التملي سيدنا محمد والآل وسبي يا معطي النوالي وقد صلاتي هذه إليه مردية مقبولة لدي يا ربنا صل صلاة لا يرى نزيرا مع سلام هررا على الذي تخص الوسيلة إليك وهو الصائب الوسيلة سيدنا محمد والآل وسبي الخر ذوي المعالي يا من بي قهرت لي عدايا ولي وهبت كرما هدايا يا ربنا صل صلاة خالصة من كل غيب لا تكون ناقصة مع سلام كامل لا ينتهي على المصطفى المجمل البهي سيدنا محمد والآل وسبي يا ساكر الأفعال يا ربنا صل صلاة بالسلام ما لهما نهاية ولا انصرام على ابن عبد الله سلوج بهيم الكامل المكمل المنبه سيدنا محمد والآل وسبي يا من رم لأقوالي يا ربنا صل صلاة دائمة على أبي البتول نعمة فاطمة مع سلام فائخ مبارك في وزيد فيه لم يسارك سيدنا محمد والآل وسبي من رم لي أهوالي يا ربنا صل صلاة نائرة على المنير ذي المزايا الباهرة وهو الذي ليس يرى سرواه حسا ومغنى الذي رآه سيدنا محمد والآل وسبي من خاد لي آمالي ولي به سرعة ربي صدري كما به عتت فضلا وزري ولي به رفعت فضلا ذكري ولي بي يسرت فضلا أمري يا ربنا صل صلاة تشهد لي بأني بمن وهدوا يا ربنا صل صلاة تشهد لي بأني لك ممن وهدوا مع سلام نائر ينور كليتي كما لها تبصر على الذي بي أروم كل ما أروم منك النبي المعتمى سيدنا محمد والآل وسبي يا من راد لي أقتالي يا من كفاني ذوي الضلال خبل بي وجدت بالهلال صل بتسليم علي في جميع آل وأساب له أنت سميع يا ربنا صل صلاة تدفع لخير نوي كل ما يروع مع سلام لي يجر بسرى بلا انتهاء ويزيد الأجر على الذي خدمته لي جلبت سعادة ولي عدايا خلبت سيدنا محمد والآل وسابي من جاد بالكمال بالعلم والعمل والآداب والفتح والفيد بلا عساب يا من بي عصمت من إخلال في العقد والأقوال والفعال يا ربنا قد الصلاة والسلام إلى الذي مع الذنوب والملام سيدنا محمد والآل وسابي من جاد بالمال يا رب زدني بالرسول علما والتقني جهلا وزدني فهما يا ربنا قد الصلاة والسلام
إلى الذي أكرم بلا انفصام سيدنا حبيبنا محمد وآله وصحبه ومجدي يا من حياتي به مباركة جعلت يا من جل عن مساركة يا من أبى بالصف والسلام وجدت بالجاه بلا ملام سل بتسليم وبارك سرمدا على النبي والرسول أحمدا وآلي وصحبه وهب له منى تودعا خيار قبله يا ربنا صل صلاة تصرف لخير ناوي بدعا لا تعرف مع السلام جالب السنن على الذي به وابتل المنن سيدنا محمد والآل وزابي وعزم من اعتلال يا ربنا صل صلاة تجود بما يسرني وكل يتجيد مع سلام يقلد المنن على الذي مع العناء والفتن سيدنا محمد والآل وسبي في الآل والمال يا من لو كلي بلا مسارك يا من وخاني مسركا ومسركا صل صلاة للجنان تجلد ولي عدو دون الخيا تغلب صل صلاة لي للجنان تجلب ولي عدو دون الخيا تغلب مع السلام خائد لي ما أهب إلى الجنان مانعا ما لا أهب على النبي المصطفى محمد وآلي وصحبي وقلدي بصارتي بجاي وكوني ممن لهم تصرف في الكون يا ربنا صل صلاة دائمة على الذي لست أزال خادما سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وكل منتمي يا واهب التقريب باتصال ومانع الأعداء بانفصال صل صلاة لا تزال خائدة إلى النبي البروع فائدة مع سلام يجلب الهدايا إلى الرسول من كفى عدايا سيدنا محمد والآل وسابيا من خاد لي سؤالي يا ربنا صل صلاة تصيب لخيرنا من الأذى فيذهب مع السلام بالمراد ياتي على الذي لي جاد بالآيات سيدنا محمد والآل وسب وعزمني من الجدال يا ربنا صل صلاة نامية على الذي إليه قط الفاخانية سيدنا محمد والآل وسب وعزمني من انفصال سيدنا محمد والآل وسب وعزمني من انفصال يا ربنا صل صلاة تاردة كل عدو قبل قصد ساهدا بأنني عبد الإله وخديم رسوله الذي زيادة تدوم مع سلام يمنع الإخلال ويمنع الشيطان والدجال من التوجه لنبي سرمدا على النبي والرسول أحمدا وآله وصحبه والتذكرا نزمي ذا فضلا لديك واذكرا يا ربنا صل صلاة راجها كل صلاة ذات سبق ناجها مع سلام فائق لا ينتهي على ابن خاسم ذي الوجه البهي سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال والمال يا ربنا صل صلاة تصيب لخيرنا ويا الأذى فيذهب بلا توجه إلي مع السلام تهب لي به المنى بلا ملام على النبي المنتقى مقدومي والآل وصحب ذوي التقديم وجل بي دار حياتي بسرا
لو وكن لي بالهدى والبصرى لو سكوري زار داء عنك ولا أزال زردياد منك يا ربنا صل صلاة عنيا مع سلامك على من أثنيا عليه في الكتاب سيد الورى محمد من الفؤاد النورا وآله وصحبه والتصرفي إلى سواي ما يسوء ينصرفي يا ربنا صل صلاة تغلب من لم يهبني بها فيغلب على الذي قاد الرجال والنساء إليك ناسعا رئيس الرسا سيدنا محمد والآل وصحبه وامني عن الزلزال يا ربنا صل صلاة بالسلام على ابن عبد الله مسب الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال والمال يا ربنا صل على خطب الكرام سيدنا محمد بلا انصرام وآله وصحبه والتصرف لخير نهوي ما سينصرف يا ربنا صل صلاة بالسلام على السبيع الصفعاء في الخيام سيدنا محمد والآل وصحبه كملة الرجال والتقني الغرج في الدنيا وفي أخرى يا من لي أطاب مهلفي يا ربنا صل على المختار وآله وصحبه الأخيار وسلما يا واهب الرجوع عن التغرب بخير جوع يا ربنا صل صلاة تدخل علي فرعة وامنا يكمل على رسول الله عبد الله حبيبي الماء بن عبد الله سيدنا محمد وسلم وآله وصحبه وعزمي يا من كفاني النفاق والسكوك قبل بي وردت لي بالملوك وجدت لي بتوبة النسوه وباستقامة وبالفتوح وجدت لي قبل بخير تربية في سائر وباطن وترخيا يا ربنا صل صلاة تجلب إلي في الدارين خيرا أطلب مع سلام قد يساسع الأذى لخير نبي ويصفي المندفى منفدا مع سلام قد يساسع الأذى لخير نهوي ويصفي المنفدا على الذي لسوار مبدلا به وسيلة إليك ذا العلا سيدنا محمد والآل وصحبه يا مصيب الضلال يا ربنا صل صلاة تطوي عني بتسليم يديم عفوي على الذي أسري الاتباق به بلا نوم على البراق سيدنا سفيعنا المخاله وسبي واقبل نظام عبدك ذا وقد له بك العزام واكسف له بلا عناء الهجب وعندك اجعله مسرة النجب واجعل نظامه به عبادة مقبولة بابا إلى السعادة وخذ سلاميك ضواما كل عين للمنتقى وللعباد الصالحين واجعل بنائي بمساجدا عندك لي والتقني المفاسدا وتجزي عني كل من أقدمني خير وبارك لي فيما لي بني وتجزي عني كل من أقدمني خيرا وبارك لي فيما لي بني يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا صل وسلم وتبارك سرمدا على النبي كالرسول أحمدا وهو الذي سميته بمجتبى والآل والأصحاب أهل الاتباع
وصل بالتسليم يا رحمن على الذي بي أتى الأمان وهو الذي سميته بمنتقى والآل والأصحاب أهل الانتقام وهو الذي سميته بمنتقى والآل والأصحاب أهل الانتقام وهو الذي سميته بمنتقى والآل والأصحاب أهل الانتقام وصل بالتسليم يا رحمن على الذي به أتى الأمان